الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا
الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا
وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا الله بكرة وأصيلا الله كبيرا الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله والحمد لله
لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كثيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا